تمر ايامنا الحلوة واذكر يوم كنا صغار، يا ابن امي يا ابن امي بسواد الليل من اقعد بوسط الدار، تمر ايامنا الحلوة يا واذكر يوم كنا صغار، بين ابن البتولة وبين ابونا حيدر كرار، من واحد لعد واحد مسرورين خويا اليوم، شما انسى تذكرني دارك خويا صبانه، انا وياك يا الغالي واخونا المجتبى ويانا. عندك اخو فاقده؟ تعال اسمع. على وساده على وساده ننام الليل وانا وياك فرحانه، ومن يجبيل صبح باكر ونقضي بالسرور اليوم. خويا شبي يا ناس ويا حسين على المرة وعلى الحلوة ومثل خوتنا ما صارت على طول الدهر خوة، جنت عن كل هالماضين وعن انوارهم سلوى، اشاهد بيك وجه امي وجدي ووالدي الجدو، بعد خويا ان كان تريدني انسى وبطل الناح ونيني تحفظها، اخذ ذكراك من قلبي وخذ صورتك من، بعودها إلك تستاهلها. يا خويا ان كان تريدني انسى وبطل الناح ونيني، اخذ ذكراك من قلبي وخذ صورتك، ايام الجنت وياك اناغيك وتناغيني، شلون تريدني انسى وبطل النوح لو ارتاح، يا تالي هل يا حسين يا سلوة هلي يا حسين، سهم الصابك بقلبك سوى بترى القلب الدين، انا لا بعدك يجف دمعي ولا يهنى وتنام العين، ليل نهار انا بهمك وهمك لا بعد ينزاح، يا تالي هلي يا حسين يا صبري على بلواي، يا ابن امي يا ابن امي انحرمت الماي، انا عقبك لا شربت الماي، انا بعدك
بعدك لا تلف عيوني شل وشل بحياتي هاي. إن كان انت رحت يا حسين حزنك بالقلب ما راح. اسمع أنا ما أشوف مثل حسين في العالم يضاهي. شو تقول يا زينب؟ أنا قلبي تبع قلبه وروحي تعلقت به، بالأمس خدري ومنزلي ما حد يداني. واليوم يا زينب واليوم ضل على الثرى وانا سليبه. واليوم ضل على الثرى وانا سليب. ولي حتى نعيش مصائب السيدة زينب. ها تعال خلنا نشوف شلاقة الحوراء زينب. فتحت عينها وشافت ضلع مكسور. كم عمرها لما رأت ضلع أمها ينكسر. هاي من أول حياتها مصائب، ما سميت أم المصائب هكذا. والله فتحت عينها وشافت ضلع مكسور وختمتها بضلوع الضامي المنحور. فتحت عزكية وختمت بعاشور وصبرها البشر كلما يصبرون. والله فتحت عينها ومحروقة باب الدار. يا علي يا علي والله فتحت عينها ومحروقة باب الدار وختمتها المخيم كل وجب النار. ما أدري شقولا غير صيح الثار. يا أهل الثار وين الثار مضمون. فتحت عينها وعين الزكية دموم. ملتفت يعني شنو دموم؟ اللعين لما رفع يده ولطم الزهراء على وجهها. والله فتحت عينها وعين الزكية دموم وختمتها بسهم عين الوفي المعلوم. الله يساعدك يا زينب بهاليوم بس عاشور رجالك حاد سنون. فتحت عينها وأمها تهل العين وما ظلت بعد والدها بس شهرين. وزينب ما بقت من بعد اخوها حسين. ختمتها بسنة بجروح مخزونة.